شقد عمرك؟ 27. okay، كم وشم عندك؟ واحد. واحد. شنو كاتب او شنو راسم؟ علامة الصول، نوتة موسيقى علامة الصول. okay. سنة مستحيل تنساها. سنة مستحيل انساها هاي السنة. لان البرنامج طبعا. طبعا احلى سنة. زين، غير الغناء كم موهبة عندك؟ تمثيل ورسم. اي، تمثيل ورسم. طيب، كم مرة حبيت؟ كم مرة؟ ما اريد تفاصيل. كم مرة؟ زعلانين هنا. no comment؟ no comment. يلا، بس حبيت اكيد قبل يعني. اكيد. منو لا؟ زين، شقد اول اجر تقاضيته؟ كلش كلش بسيط، مو كلش بسيط، كلش كلش بسيط. زين، كم نجم عراقي؟ اللي هو ماكو يعني، اللي هو بلاش أصلاً. ايه بلاش. okay.